لكم اليوم رجعت معكم في فيديو جديد. اليوم حنلعبوا الطير. وش حنلعبوا جوجو؟ نسيت. راجدول انجن. لعبنا الانتمين. واليوم حنلعب مع ابن عمي جواد هذه اللعبة. ولا شا ما تلعب معي اصلا. واليوم دوك نبداو الفيديو. هاي ودوك نطلعوا الفوق. نطلعوا الفوق نشوف واش كاين الفوق. I thought. اليوم دخلت اللعبة أعطوني هذا سكور بلوكس. What؟ يعني البست. وش لبست؟ جودة مش لبسه. لبس لي جوجو. اليوم أنا مشيت. أنا عندي admin command. يعني نقدر نكنترولي نقدر ندير وش نحب. So yeah. أنا ديجا أعطيت لها شوية روبوكس وزيد. ما عطيتنيش. روبوكس. ما عطيتنيش. شوية. جوجو سناني. هاي أي نظيف. اصبر. ما أحبوش ينوضوني. بوبي. ايه بوبي. وين اخو جوجو؟ كنت انا قاعدة قدامك. واو وش كدير؟ نو. بالكم تقولوا له وش هندير يا جايز. بالكم تقولوا له وش هندير بس كونين أبى ابنه. بلا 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 بلو بلو. وش اسمك؟ ايه الإكساتي. علاش؟ جاوب سمنا روحك كيما أنا. وكيف تطيروا؟ اوكي. اصبر. اكتب يا الله اعلم جوجو. أنا رايحة النوم. كيف تشحر؟
كيفاش تشطح؟ جواد هناك. لو كان حوس على الجوج. ايش بيها؟ رايكم في الفيديو؟ فجايز بعد الفيديو حنديروا الإيديت يعني بتاع هذا الفوليوم. اني صوتي وي وي. جوجو كوبي الفيديو. جود كيف نشطحه؟ جودك لتحت ولا لفوق؟ جواد جوجو وينك؟ Where is it? بابا ما نكبر روحي ولاش. جوجو حسيت من الملل أنا. بعدها لك بعدي ليش؟ أشهر خبطك. أنا في البومبا أنا لازم نديري هاي. إيه كطير معلش وحدة فوق تشوفي حياتي عشان تهديش اني ده فيديو تفهمي. جواد اسقع لاختك يلا بلاش. جوجو تيرينك خلي تيرينك واحد هي اللي تيرك لازم والذهب. خليك جواد روحه. وجايز هذا الفيديو تاع اليوم ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وديروا لايكات وديروا ابن عمي لايكات اكثر من 30 وانا زيدوا ديروا لي لايكات وباي.